بالنسبه للبيتزا، اول حاجه غادي نبداو بها هي العجين، حيت خصنا نخليوها تخمر. عندنا واحد الكميه ديال 500 غرام ديال الدقيق، اي نصف كيلو، ومعلقه عامره ديال الخميره حبيبات. غادي نحتاجو نصف كاس ديال الفينو اي السميد الناعم، والزعتر اللي غادي نديروه مع العجينه، الزيت، زيت الزيتون، و سكر اللي غادي يعاوننا باش يتفاعل لينا، يتفاعل مع الخميره، واحد ربع كاس ديال الحليب، ودانون ديال بيرلي اللي هنا غادي يعطي واحد الهشاشه للعجين، وبطبيعه الحال الماء دافي باش نعجنو. هنا في الاول غادي ناخذ ديك ربع كاس ديال الحليب اللي خصو يكون دافي، غادي نضيف ليه الكاس الاول ديال الماء اللي حتى هو خصو يكون دافي. هنا نسيت ما قلت لكمش بلي راه ضفت الملحه في الاول مع الماء باش تذوب ليا، تقريبا معلقه صغيره. كما شفتوا ضفت هنا مع الماء وداك الحليب ضفت ليهم يعني المعلقه الكبيره ديال الخميره مع معلقه صغيره ديال السكر، وغادي نخلط كل شيء هادشي باش نخليه واحد المده ديال 10 دقائق باش هكا يتفاعل ليا داك السكر مع الخميره مزيان. ومن بعد غادي نسد عليه بالبابي سولوفان حتى تدوز ديك المده. هنا من بعد ما داز ديك المده ديال 10 دقائق، من موراها غادي نضيف داك الفينو، و غادي نضيف معاه واحد المعلقه ديال الزعتر اللي غادي نحاول انني نفركها هكا بيدي باش تعطي النكهه ديالها، وحتى انها يعني تفرتت. ممكن انكم طحنوها يكون افضل. صافي هكا غادي نزيد من موراها 3 ديال المعالق كبار ديال زيت الزيتون، وغادي نخلط الكل مزيان. من بعد غادي نضيف الدقيق، وغادي نحاول انني نعجن الكل مزيان. غادي نزيد نحط داك الكاس ديال الماء اللي كان باقي ليا. هنا من بعد ما جمعنا العجينه غطيتها بالفيلم اليمونتير من الفوق، غنخليها ترتاح مره ثانيه. عاد غادي نضيف ليها دانون ديال بيرلي. هنا فقط غنخليها ترتاح غير 5 دقائق. المهم بالنسبه للاضافه ديال دانون بيرلي كيعطي واحد النتيجه اللي زوينه بزاف في العجينه ديال البيتزا. هنا من بعد ما ارتاحت لينا العجينه، دابا غادي نضيفوا الياغورت ديالنا، تقريبا واحد المعلقه صغيره عامره. صافي. ومن بعد نحاولوا اننا ندخلوا داك الياغورت مزيان في العجينه حتى يتمزج لينا الكل مزيان. من بعد ما عجنا العجينه مزيان، دابا غادي نخليوها ترتاح المره الاخيره، غادي نخليوها تختمر واحد المده ديال ساعه حتى ساعه قل ثلث، يعني على حسب الجو كيفاش داير. مهم حتى يتضاعف الحجم ديالها. بالنسبه للمكونات اللي غادي نضيفو مع البيتزا، عندنا واحد الكميه تاع الكفته اللي اما غادي تاخدوها بالعطريه ديالها، اولا غادي تضيفوا ليها غير شويه ديال الملحه والبزار راه كافيه. غادي نديرو مطيشه كبيره محكوكه بالزريعه ديالها، حيت غادي نستغنى على الاضافه ديال مطيشه ديال الحك اولا طوماط كونسونطري. عندنا واحد الكميه ديال الفرماج موتزاريلا للاضافه ديالو، بالنسبه للكميه كتبقى على حسب الرغبه ديالكم. عندنا الفلفله حمراء خضراء، ممكن نديرو غير الخضراء. شويه الملحه اللي غادي نضيفها في لاصوص طوماط، و الزعتر، وشويه ديال زيتون خضر وكحل، وبطبيعه الحال زيت زيتون. بالنسبه لاصوص ديال البيتزا، غادي ناخذ ديك مطيشه اللي كنت حكيتها بالزريعه ديالها، ومن بعد غادي نضيف ليها شويه ديال الملحه، غير قبيصه صغيره.
وغادي ناخد شويه ديال الزعتر، تقريبا واحد المعلقه صغيره ديال الزعتر. غادي نحاول بحال هكا نفركها هكا بيدي باش تفرتت. ومن بعد غادي نضيف واحد شويه ديال زيت الزيتون، يعني تقريبا واحد المعلقه صغيره باش ما تجيناش البيتزا ميدمه، حيت غادي نديرو الكفته صافي. ودابا غادي نخليها فوق البوطه باش طيب. من بعد ما حطينا لاصوص ديالنا من فوق البوطه، دابا غادي نحركوها، نخلطوا دوك المكونات اللي كنا ضفنا ونخليوها تطبخ حتى ما يبقاش فيها الماء بزاف. الى لاحظتوا ما درناش العطريه بزاف، راه صافي، راه غير الملحه والزعتر راه كافي باش كيبقى ديك المذاق ديال الفرماج ولا الكفته ولا دوك المكونات اللي ضفنا كيبقاو باينين. هنا دابا خليت لاصوص تنشف ليا من الماء اللي فيها. دابا غادي ندوز باش غادي نحط ديك الكفته تشحر ليا صافي. غادي نبقى نقلب فيها بحال هكا، ما غاديش نشحرها يعني حتى تعطينا داك اللون الذهبي اللي ديال يعني انه تطيب يعني الكفته مزيان. غير غادي ندوزها نقلبها بحال هكا ونحاول انني نفرتتها صافي. ومن بعد غادي نطفي عليها حيت مازال غادي تعاود طيب في الفران، وغادي الا طيبناها بزاف غادي تنشف لينا، فمن الاحسن نخليوها بحال غير نصف الطيبه صافي. لاصوص هكا من بعد ما وجدات صافي، راه دابا راه طابت. حتى الكفته حتى هي يعني ما خليناهاش حتى يعني كما قلت لكم تتحمرات بزاف، يعني غير نص طيبه وحيدناها. هنا بالنسبه يعني فين غادي نحط البيتزا، غادي نحطها في هاد الشبكه اللي خاصه يعني بالطهي ديال البيتزا. كتكون يعني متوفره في بعض المواقع بحال موقع ديال علي اكسبريس، ولا ممكن انكم تلقاوها في محلات تجاريه اللي خاصه بالبيع ديال اللوازم ديال الحلويات. كتشوفوا باللي يعني راها مثقبه هكا، كتخلي داك البيتزا كطيب يعني الطياب مزيان، ما كيجيش يعني كتعرق من التحت بحال الا درناها في يعني في الطاوه. كما كتشوفوا هنا كاينه باحجام مختلفه، يعني كاين متوسط، كاين يعني الفردي، كاين يعني اللي حجم عائلي، يعني كاين باحجام اللي مختلفه، يعني كتاخذوا على حسب شنو بغيتو. صافي هذا هو يعني مناسبه بزاف البيتزا، وحتى انها احسن ما اننا ندخلوها نيشان الفران، يعني كتقصح لينا، فهذه احسن حل للطياب ديال البيتزا. هنا من بعد ما دازت ديك المده ديال ساعه والعجينه كتخمر، كما كتشوفوا راه ضاعف الحجم ديالها صافي. دابا غادي نحيد ليه داك الفيلم اليمونتير من الفوق، وغادي ندوز باش غادي نحاول انني نديرها كرات. هنا من بعد غنحاول انني نخوي داك الهواء اللي تجمع ليا في العجينه. كما شفتوا يعني كنعاون بشويه ديال الدقيق باش دغيا تحيد ليا من البانيو وما تلصق لياش في يدي. هاد العجينه غادي تخرج لينا 4 ديال البيتزات، يعني هذيك الكميه ديال المكونات اللي كنا درنا بها العجينه ممكن انكم يعني تقسموها على حساب يعني شحال بغيتو من بيتزا، 2 او 3، يعني على حساب الرغبه ديالكم شحال بغيتو ديروا من بيتزا. صافي هنا كما شفتوا قسمتها على 4. انا غادي ندير غير بيتزا وحده يعني، وهذوك 3 ديال الكرات تاع العجين غادي نحتفظ بهم في المجمد. الوقت اللي غادي نبغي ندير شي بيتزا غادي نخرجها، غادي نخليها تطلق وغادي نسرحها
وغادي نعمرها بالحشوه ديال البيتزا وتتجي بنفس النتيجه اللي بحال يلا عجننا العجين. دابا من غادي نبغي نسرح العجينه، غادي نحاول انني ندير ليها الدقيق. ممكن انكم ديروا الفينو كما شفتوا. نحاول ان نرش يعني سطح العمل مزيان بالدقيق، حيت راه العجينه يعني شويه خفيفه، يعني غادي الا ما درناش الدقيق مزيان غادي تلصق لينا في التحت. صافي غادي نحاول انني نطلقها شويه هكا بيدي، ومن بعد غادي ناخذ الدلاك اللي غادي نديرو من فوق شويه ديال الدقيق، وغادي نسرحها مزيان يعني في كاع الجهات. من بعد غادي تحاولوا انكم تدوزوا داك الدلاك يعني في الجوانب باش هكا ما يجيوناش غلاط. صافي وغادي نستمروا حتى نطلقوها مزيان. بالنسبه للسمك ديال العجينه يعني حداش خصنا نطلقوها، ما خصهاش تكون غليظه باش هكا ما تخمرش لينا وتجي يعني العجينه ديالها سميكه بزاف، يعني تقريبا غير واحد 5 سنتيم. صافي هذا هو القد ديالها. هنا من بعد ما طلقنا ديك العجينه صافي راه دابا راه مزيان. دابا نحاول انني يعني نسرحها من فوق هاد لو سيركل هذا، وغادي يعني نقاد ليها الجوانب ديالها باش يتساواو ليا. صافي ودابا من بعد غادي ندوز باش غادي ندير لها العمره ديالها. هنا مباشره غادي نحط داك لاصوص طوماط من فوق العجينه. الا لاحظتوا بلي راني ما تقبتهاش بالفرشيطه، ولا زدتوا لاحظتوا كتر يعني بالنسبه للعجينه ديال البيتزا اللي كدار على برا ما كيتقبوهاش. هادشي علاش يعني باش تجيهم العجينه ما مدقصاش، وحتى باش تجيهم يعني فيها داك الخويات من الداخل. صافي من بعد لاصوص غادي نحط يعني الكفته من الفوق. غادي نحاول اني نسرحها مزيان، اللي ممكن انكم تعوضوها هكا بالدجاج بلا داند او لا بلي فخوي دماغ، يعني على حسب اللي متوفر عندكم. ومن بعد غادي نحط الفرماج موتزاريل اللي تقدروا اما تحطوه بوحديتو او لا تخلطوا معاه شويه ديال فرماج حمر. صافي هكا من بعد ما سرحت داك الفرماج غادي نحط فلفله اللي قطعتها. ممكن ديروا غير يعني فلفله خضراء. انا الا لاحظتوا باللي راني ما شحرتهاش، حيت من غادي تدخل الفران راه غادي يعني غادي طيب لينا. صافي ومن بعد غادي نحاول انني نضيف شويه ديال الزيتون خضر وشويه ديال الزيتون اسود. من بعد غادي نرش واحد شويه ديال الزعتر غير باش تعطيها واحد المذاق البيتزا كيجي زوين بزاف. صافي ومن بعد غندخلها للفران، غادي ندخلها الفوق حتى تشد راسها مزيان، عاد نهودها لتحت باش تحمر شويه من الوجه ديالها. هذا هو الشكل ديال البيتزا من بعد ما كطيب. واحد الملاحظه خص ضروري يكون الفران سخون باش طيب لينا مزيان. من بعد ما كنخرجها يعني خطوات يعني اللي كندير ليها من بعد كنحاول نرش ليها شويه ديال الزعتر من الفوق. يعني من بين الخطوات اللي كندير ليها يعني من بعد ما كطيب هي انني كنرش ليها شويه الزعتر. يعني الزعتر كيعطيها واحد المذاق زوين، يعني كيعجبني في يعني كيكون كتير هكا في البيتزا كيعجبني. صافي كنزيد ليها كما شفتوا يعني شويه زيت البلديه من الفوق، اللي تقدروا انكم تنسموها من قبل بشويه ديال الثومه، قزبر يابس، شويه ديال اليازير الا كان عندكم، وشويه ديال الزعتر نيت
صافي كدوزو هكا من الفوق كيجي زوين بزاف.